السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين أما بعد مركز العلوم والتراداك بنغلاديش أهم المؤسسة للعلم والفنون في بنغلاديش قال تعالى فعلم أنه لا إله إلا الله يعني العلم قبل العمل قل هل يستبي الذين يعلمون والذين لا يعلمون والمركز مشتمل بعلم الدين واصوله والتفسير والاحاديث والفقه والعقيده والاقتصاد والسياسه الشرعيه وغير ذلك نسال الله ان يديب هذه الخدمه وان ينصره بالدراسه والتدريس والماديه وجزاكم الله خير الجزاء بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا